عنده حياته الفنان، عنده ماهوش غير يعيش غير بالفن تاعو، يعني عنده جهة واحدة اخرى يعيش بها. انا اليوم حاليا راني اشتغل في وكالة Media and Survey، وهذه الوكالة اللي اعطتني فرصة اني نزيد نطور من امور اخرى في جانب واحد اخر، مجال واحد اخر، ما عندوش علاقة في المجال التمثيل ولا حاجه، ولكن كذلك اعطتني هذه الوكالة انني نكون يعني منتج في الوكالة اللي بودكاست وكذلك عده اعمال نقوم فيها في الوكاله. وحاجه واحدة اخرى، ابقى دائما ممثل، واي عمل اللي يجيني واللي نشوفه يناسبني، كما قال نقول الاخ كمال عنده الحق، لانه الانسان بالتطور تاعو، بالتطور في الحياة يكبر ويكون عنده السن تاعو والعائلة ويراعي كل شيء. ماشي سن 20 هو سن 40، وماشي سن 40 هو سن 50 والستينات، يعني يختلف. الانسان لازم ينضج في الحياة تاعو، والاحترام للفنان هو يعني المشاهد الكريم، خاطش الخشبة كما كان يقول عندك تحترم الناس اللي جاتك واللي تصفق عليك، هذوك داروا خلصوا باش يجاو عليك لانك عرفوا باللي راح تقدم لهم حاجة. عليك انت كذلك العمل هذاك باش تمد لهم العمل تاعك لازم تحترم اولا الاحترام، ثانيا الجودة في العمل تاعك، وما ديرش اي حاجة اللي راح تكون غدا تبقى لك اسئلة ولا تبقى لك في حياتك حاجة اخرى. يعطيك الصحة حسن.